السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم غير جديد. هذا الخطرة جبنا لكم صالون حاجة ما شاء الله. الصالون هذايا اللي اسمه ارك، من المفاجاة تاعو انه خدمناه مفاجاة هي انه clic-clac. الصالون هذايا اللي خدمناه clic-clac coffré، حاب يقول انسان يفتح هذا le même temps clic-clac coffré. دوك نوريكم المفاجاة تاع الارك هذا. الصالون هذايا اللي راهو toujours بالسومه القديمة 13 مليون و800، بعد ما كان صالون عادي في الارك 13 مليون و800، الخطرة coffré ب 13 مليون و800. حاب يقول راح تزيد تخلص ال même سومه بصح تستفاد بزاف مع اثاث الثقة. الصالون هذايا خوتي وخواتاتي اللي خدمناه كما يقولوا 7 places، 7 places حاجة largement. حاب يقول هذه الخطرة خرج واسع على الخطرة اللي فاتت، حاب يقول عريض وطويل على الضربة اللي فاتت. ارك هذا اللي خدمناه كما يقولوا les deux places تاعو، حاب يقول deux places و trois places toujours انا نقولوا clic-clac. نخلي لكم هكذا ودوك نفتح لكم الصالون تشوفوه. الصالون هذا اللي خدمناه في l'antitache حاجة ما شاء الله، la finition encadrement تاعو كامل بال bois الداخل حاجة ما شاء الله، و la finition تاعو كامل بال hêtre، اللوح le bois تاعو hêtre. و toujours عند الثقة تلقاو l'agrément تاعها اللي هي انه toujours حاجة في l'original، ما تشريش حاجة copie. واش راح نقول لكم خاوتي خواتاتي، toujours حنا رانا هنا باش نفرحوكم، نوريكم ال clic-clac. يجوك الضياف، يجوك العائلة، حاجة سهلة مهله، انسان يدير هكذا ويرقد حاجة ما شاء الله. حاب يقول adulte يرقد هنا والولد يرقد منها، و toujours تقدري تخبي في ال place، تجبدي دراوات كوفيرطات في ال place، حاجة كما يقولوا ما شاء الله. هذا الصالون اللي toujours la finition تاعو ال accoudoir تاعو مخدوم بال hêtre، ال accoudoir تاعو مخدوم toujours la finition تاعو كامل بال hêtre. وخدمنا لكم des boutons هنايا خفاف هنايا باش نعطيكم design ونعطيكم كما يقول لك النظرة تاعو تكون ما شاء الله، la finition تاعو تكون ما شاء الله. لاي استفسار ولا اي طالب رانا هنا نخدموا plusieurs couleurs. راني جايكم un autre salon دركا، السعر تاعو راني قلت لكم 13 مليون و800 ونساعدوكم. تبعوني دوك تشوفوا الصالون الاخر. كما قلنا لكم خاوتي رانا زدنا جبنا لكم un autre salon. الصالون هذايا اللي ارك حاجة ما شاء الله، toujours في ال ouvrant، حاب يقول toujours في ال clic-clac حاجة ما شاء الله. السعر تاعو هذايا couleur في l'antitache في ال باولو، la finition تاعو le bois تاعو حاجة ما شاء الله. اللي حاب يكوموندي ولا يتصل y a pas de problème، السلعة توصل كما يقولوا لعين المكان، عيطوا لنا كل حاجة في بلاصتها. اللي عندك les deux places تاعها clic-clac. في الاخير خوتي واش نعرف لكم، كثر خيركم كي تابعتونا، يعطيكم الصحة، كثرونا من الجنب، ابونيو معنا. اي استفسار ولا اي حاجة رانا هنايا toujours باش نتبعوكم باش نحوسوا عليكم. واخر كلام سلام، كثروا لي الجنب برك، سلام.